لما تيجي شركة وتقول لك إنه في عندها جهاز ألترا أو فائق باللغة العربية، فلازم كل جزء فيه يكون فائق، يعني من ناحية شاشة، من ناحية أداء، من ناحية بطارية وغيرهم. والسنة سامسونج لأول مرة بتاريخ سلسلة النوت ضافت اسم الألترا للنوت 20. فشو رأيك؟ هل النوت 20 ألترا الفائق فائق؟ تعال تنشوف. تصميم النوت 20 ألترا ملفت من بعيد، خصوصا لما تشوف الظهر وتلاحظ مستطيل الكاميرات اللي جاي مرتبة ومنظمة ولامعة، عكس الظهر المطفي نسخة اللون النحاسي زي ما بتسميه سامسونج، أو البني الزهري عقولة واحد صاحبي. اللون مميز مقارنة بالهواتف اللي موجودة بالسوق، والأهم إنه مطفي، يعني بخفف من البصمات، مع إنه مصنوع من الزجاج، وهذا الزجاج من نوع غوريلا جلاس فيكتوس اللي بيتحمل السقوط عن ارتفاع 2 متر. للأمانة وقع معي وقعة قوية والحمد لله ما تضرر، وحتى ولو ما رح أجرب أوقعه لأنه بضل زجاج، والزجاج بينكسر آخرته. بس في فيديو عنا على الفيسبوك لناس أسقطت النوت 20، بتلاقيه بصفحتنا اللي موجودة بالوصف من تحت، ومن مرة تابعنا على الفيسبوك. نرجع للنوت، نقرب ونحاول نمسك الجهاز. أول شعور بيخطر لك لما تمسك الجهاز هو إنه الجهاز فخم وثقيل، والثقل هو اللي خلاه فخم صراحة، لأنه الوزن 208 غرام. بس الثقل أو الثقل موزع، وإمكانية إمساكه وقبضه براحة اليد سهلة ومريحة، لأنه الظهر ملفوف بشكل انسيابي عند الحواف هو والشاشة، مع وجود إطار من ستانلس ستيل اللامع يفصل ما بينهم. انحناء الشاشة والظهر خلى الجهاز يبين انه رفيع، مع انه سمكه 8.1 ملم. الاشي الثاني اللي راح تلاحظه لما تمسك الالترا هو صعوبة التحكم فيه بيد واحدة او لما يكون بالجيبة، لانه الهاتف طويل. طول النوت 16.48 سنتيمتر، اما العرض 7.72 سنتيمتر. لما شغلت الواجهة الامامية لقيت شاشة ضخمة وجميلة لانها شبه كاملة، يعني معبي الواجهة تقريبا مع حواف خفيفة. النتيجة الشاشة تستحوذ على 92.7% من الواجهة، ولولا وجود الكاميرا بحفرة أو ثقب أو خزق زي ما بنقول بالعامية كان الشاشة مثالية. أول سؤال خطر لي، وين سماعة المكالمات؟ طب في ضوء إشعارات؟ بعد التركيز لقيت السماعة من فوق، تصميم صغير ومتكن على كلة الختيارية. أما ضوء الإشعارات الله يرحمه. تحت الشاشة ماسح للبصمات بيشتغل على الموجات الصوتية، واللي شفت أداؤه مقبول نوعا ما. والصراحة اضطريت أسجل بصمتين لنفس الإصبع لحسنه، وكنت أتمنى إنه حجمه أكبر مثل ما قالت الإشاعات. الإطار من فوق وتحت لاحظت إنه دائري، ما بعرف ليش ذكرني بالنوكيا N8. عموما المنافذ والأزرار زي ما موجود على الشاشة، والحمد لله أزرار الصوت وزر الطاقة بمكانهم الصحيح على اليمين. لكن لاحظت من تحت إنه السماعة والقلم على يسار USB-C. هون لازم أوقف، مكان السماعة والقلم سيء للناس اللي بتستخدم الجهاز بيدها اليمين، لأنه الخنصر بيغطي السماعة لما تكون تحضر بفيديوهات، وبالتالي بخف الصوت، غير إنه صعب توصل للقلم. بس على سيرة القلم بيشبه قلم النوت 10، وجديد إنه سرعة استجابته 9 أجزاء بالثانية بدل 42، وهذا خلى الكتابة فيه مثل الكتابة بقلم حقيقي على ورقة مش شاشة. ونعم انحناء الشاشة أخف من النوت 10. أنا فاهم إنه سامسونج بدها تحاول توازن ما بين الناحية الجمالية والعملية للجهاز، بس لو كانت الشاشة بدون انحناء كان أفضل وأفضل، خصوصا إنه في بالجهاز قلم. ننتقل للظهر اللي ملمسه ناعم، النعومة بسبب زجاج الظهر، وأكثر شيء واضح فيه هو الكاميرا. زي اللي بتقولك سامسونج هذا كاميرا مش موبايل، بس الكاميرا بارز بشكل كبير لدرجة إنه سمكها بحسه قد نص سمك الجهاز نفسه. حتى لما بدك تشتري كفر اتأكد إنه الكفر بغطي بروز الكاميرا، لأنه مش كل الكفرات أو الغطي بغطين الكاميرا أو بروز الكاميرا الموجود، فاستثمر بكفر يكون ممتاز ويحمي الكاميرا. الغريب إنه سامسونج ما حطت كفر للنوت 20
بالصندوق عكس النوت 10 اللي اجى مع كفر، ولا حتى في عنا رؤوس للقلم، مع انه النوت 20 اجى بسعر اغلى من النوت 10 اول ما نزل. اخيرا وليس اخرا، النوت 20 مضاد للماء والغبار معيار IP68، بس ما بننصح انك تروح تسبح فيه مثلا. والجهاز بيجي بلونين غير اللون اللي معنا، واللي هم اللون الاسود والابيض اللامع. للي ما بيعرف، سامسونج هي أكبر مصنع لشاشات الأوليد بالعالم، ولما تيجي تصنع جهاز مثل النوت 20 اللي يعتبر جهازها الرائد أو الفلاج شيب، فلازم يكون فيه أفضل شاشة صنعتها. وفعلا شاشة النوت 20 هي أفضل شاشة شفتها بحياتي. حجم الشاشة 6.9 إنش من نوع دايناميك أموليد، تتميز بتشبع وتباين عالي للألوان، وألوان الشاشة بتحسها بتنبض بالحياة، واللون الأسود أسود حقيقي مش مصطنع. الشاشة سطوعها بيوصل ل 1500 نت، وهذا أعلى رقم بالعالم، يعني بتشوف الشاشة بشكل واضح حتى لو تحت أشعة الشمس. بقية مواصفات الشاشة معروضة قدامك، واللي لازم نركز عليه هو التردد الجديد، واللي حكيت عنه بحلقة خاصة ممكن تلاقيها من فوق أو موجودة تحت بالوصف. باختصار، التردد الجديد بحسسك انه الشاشة سلسة واسرع من الهواتف الثانية بالحركة، لانه بيحدث صور 120 مرة بالثانية، عكس معظم الشاشات الحالية اللي بتحدث 60 مرة بالثانية. زمان لما كنت امسك جهاز ايفون، جهاز جالكسي، كنت الاحظ انه بالجالكسي في تقطيع بالحركات والتنقلات، بس مع النوت 20 الترا الطاولة انقلبت وصار اسرع واسلس بالتنقل. كمان موتور الاهتزاز صار أقوى وبحسسك إنك بتضغط على إشي حقيقي. لحد هون كل شي حلو، بس التردد 120 هرتز ما بيشتغل إلا على دقة فول اتش دي، مش كواد اتش دي الأعلى. بنفس الوقت التردد مش ثابت على 120، يعني التليفون بغير التردد حسب ما بيشوف مناسب. عموما الشاشة من أقوى أجزاء الجهاز، تستحق إني أقول عنها فائقة أو ألترا. النوت 20 بيجي بسماعتين ستيريو، الأولى تحت الهاتف والثانية فوق الشاشة، والصوت قوي خصوصا إذا بتفعل دولبي أتموس، يعني لو بتلعب ببجي بتميز إذا كان خصمك على يمينك أو على يسارك، وبلزمكيش سماعات أذن. بالنسبة لسماعات الأذن فهني من AKG وتجربتهن جيدة جدا، لكن تستخدم منفذ USB-C، وإذا أنت بدك تشحن الجهاز تستخدم السماعات فبنصحك أنك تستثمر بسماعات لاسلكية مليحة. الأداء، ننتقل للجزئية اللي أزعجتني، وإذا أنت ما بتحب الانتقاد تقدر تنتقل لجزئية النظام من تحت. النوت 20 الترا بيجي بنسختين من المعالجات. النسخة الأولى سناب دراجون 865 بلس اللي بتنباع بأمريكا الشمالية، الصين، كوريا الجنوبية. أما بقية دول العالم وبما فيهم الوطن العربي فبينباع بنسخة إكسينوس 990 من تصنيع سامسونج نفسها. نتائج تطبيقات قياس السرعة موجودة على الشاشة للي بحب، وبتبين إنه الجهاز أسرع من 90% من الهواتف اللي بالعالم. الجهاز بالاستخدام اليومي سريع وإشي طبيعي لجهاز رائد أو فلاج شيب، بس لازم أحكي عن خيبة الأمل اللي عند 44 ألف مستخدم قاموا بتوقيع عريضة حتى يجبروا سامسونج إنها تستغني عن معالجات الإكسينوس، وحكيت عن القصة بحلقة خاصة بتلاقيها من فوق أو تحت بالوصف أو التعليقات. خيبة الأمل سببها إنه شريحة معالجات سناب دراجون 865 أقوى من الإكسينوس 990 اللي أجى لأسواقنا، نتائج الأداء وصرف الطاقة وحتى بالكاميرا. نعم الكاميرا، لأنه شريحة المعالجات بيكون فيها معالج للكاميرا، وبالسناب دراجون أقوى من الإكسينوس. وحكيت عن المعالجات اللي بالشرائح بحلقة خاصة إذا مهتم. لما جربت أداء النوت بالألعاب لقيته جيد، بس لما فتحت ببجي موبايل لقيت إنه إعدادات اللعبة ما بتوصل لإكستريم أو قوية بوضعية HDR اللي بتظهر الظل والتفاصيل، واضطريت أستخدم وضعية سلسة لأستخدم إكستريم أو قوي حتى أوصل ل 60 إطار بالثانية، مع إنه هالوضع موجود بالهواتف اللي فيها سناب دراجون 845 اللي تم إطلاقه قبل سنتين، وهو أصلا أضعف من الإكسينوس 990. أنا قلت بجوز مطورين ببجي مش داعمين الجهاز لأنه بعده جديد نازل على السوق، وأتفاجأ
انهم داعمينها بنسخة السناب دراجون. لما حضرت فيديو لXWE تيك كير اللي بيقارن بين نسخة السناب دراجون والإكسينوس، والتفوق واضح لنسخة السناب دراجون بالأداء والبطارية، والأهم من هيك الحرارة. نعم أنا لاحظت بالجهاز إنه في سخونة وحرارة، خصوصا من جهة الكاميرا من تحت. ما بعرف إيش اللي موجود هون من تحت عند شعار سامسونج، خصوصا لما أجي أصور أو ألعب ألعاب. إشي بيزعل إنه يكون في عنا نسخة أضعف من نسخة ثانية وبنفس السعر. والأسوأ من هيك إنك تيجي عنا بفلسطين ومصر والجزائر والعراق وغيرهم تعطينا نسخة ب8 جيجا بايت رام بدل 12 جيجا بايت رام. ليش؟ جد سامسونج ليش؟ هل انتوا بتراهنوا على قلة الوعي التقني اللي موجود عند الناس فما بتعطونا أعلى مواصفات؟ مثل ما حكيت على سامسونج، لازم أحكي اللي إلها بصراحة. المستخدم العادي ما راح يلاحظ الفرقية بالأداء، خصوصا إنه النوت 20 بنسخة الإكسينوس 990 أقوى من 90% من الأجهزة اللي موجودة بالسوق. فلا حدا يجي يفهم حكي غلط ويقول لي أنا جهازي أبو $400 أقوى من النوت 20. لا حبيبي، النوت 20 طيارة مقارنة بالأجهزة المتوسطة. بس إحنا مشكلتنا إنه في عنا نسختين من الجهاز، ونسخة منهن أقوى من الثانية وبنفس السعر. يعني لو النسخة الأضعف أرخص كان مشيناها. والناس اللي بيفرق معها الأداء هي اللاعبين ورجال الأعمال والأشخاص اللي بيستخدموا الجهاز بدل الكمبيوتر الشخصي. والغريب إنه هاي الفئة هي نفسها الفئة اللي بيستهدفها النوت. النوت 20 بيشتغل بنظام اندرويد 10 فوق واجهة سامسونج One UI 2.5. واجهة النظام مصممة لتسهل استخدام الجهاز بإيد واحدة، فبتلاقي الإعدادات والتطبيقات الأساسية زي الرسائل والاتصال بتبلش من النص التحتاني للشاشة عشان توصلها بسهولة. وإذا بدك توصل لشريط الإشعارات اسحب من نص الشاشة لتحت، وكلها أمور بتحسن تجربة الاستخدام وبتريحك. بس في شغلة منسية، واللي هي أيقونة مستوى الصوت اللي جاي فوق الشاشة بدل ما تكون عند الأزرار زي اللي بهواتف شاومي وهواوي، ونتمنى تتعدل مستقبلا. الجهاز ملان مميزات عفيك، أهمها الوضع الداكن، الشاشة اللي بتشتغل كل الوقت Always on Display، والثيمات وتشغيل تطبيقين بنفس الوقت مع ثالث على الشاشة. ممكن كمان تنسخ تطبيقات مثل واتساب اللي ممكن يهمك إذا بتستخدم شريحتين. وفي خصائص حكينا إنها مهمة ولازم تفعلها بفيديو بيظهر عندك من فوق أو تلاقيه بالوصف. ننتقل للإشي اللي بيميز النوت، القلم أنا بشبه للطعم اللي بتحطه سامسونج بسنارتها، وإذا أنت تعودت تستخدمه فأنت وقعت بسنارة سامسونج، وبحياتك ما راح تغير عن نوت إلا لنوت أحدث. القلم متعدد الاستخدام، فممكن تستخدمه كمؤشر أو كماوس أو حتى قلم عادي تكتب فيه على الشاشة. ومع الشاشة الكبيرة الوضع اللوز، يعني ممكن تحدد جزء من الشاشة وتكتب عليها لتدل صاحبك على شيء معين، أو تصور منشور كامل بالقلم وتعلم على التعليق اللي بدك تفرجيه لأصحابك. ممكن كمان تعلم على كلمة وتترجمها أو تكبر صورة. والأفضل من هيك إنه لو خطرت لك فكرة اسحب القلم بسرعة واكتبها على الشاشة وهي مطفية. من الأشياء اللي أجت من نظام أندرويد 10 واستخدمتها كتير هي أيقونة التدوير اللي بتظهر لما تمسك الجهاز بالعرض، ومفيدة لما تكون بتحضر بفيديو على الفيسبوك وغيره. النوت 20 راح تدعم سامسونج 3 سنوات من التحديثات الرئيسية للأندرويد، يعني 11 12 13. أنا بحيي سامسونج إنها زادت مدة التحديثات سنة كاملة. أنا حكيت بجزئية التصميم إنه أكثر شيء واضح ومركزين فيه سامسونج اللي هو الكاميرات، وهي أكثر شيء أصلا مسوقت له سامسونج بالجهاز. بالمختصر الكاميرا الأساسية اللي موجودة بالوسط دقتها 108 ميجا بكسل، وكل اللي سمعوا الرقم تفاجئوا، قالوا لي هذا رقم خارق. أنا طبعا قعدت أفهم فيهم إنه مش كل ما زادت دقة الكاميرا كل ما زادت جودة الصورة. هاي جملة تسويقية استخدمتها نوكيا وغيرها بالزمانات لتضحك على الناس، بس للأمانة الدقة بتفيد بالتفاصيل، بس زي ما قلت مش بالجودة الكاملة. تحت الكاميرا الأساسية كاميرا تقريب 5x أو 5 مرات تقريب بصري حقيقي، و50x تقريب رقمي. الكاميرا اللي من فوق كاميرا واسعة النطاق بدقة 12 ميجا بكسل وزاوية رؤية 120 درجة.
بالمختصر المفيد، الصور اللي من الكاميرا الأساسية صور قوية ومشبعة، يعني درجة الألوان زايدة وفاقعة، وهي ممتازة للفيسبوك والإنستغرام وغيرهم. عزل الخلفية أو البورتريت اللي بتسميه سامسونج التركيز المباشر جيد، وممكن يتعدل درجة العزل بعد أخذ الصور. كاميرا التقريب ممتازة لأنها بتبلش من 5x كتقريب حقيقي بدل 2 و2.5 زي الآيفون وغيره. تقريب الهجين 10x جيد، أما ال20x مقبول. بعدها ببلش التشويش وبظهر خصوصا بال50x، لكن بخوف لأنه بتشوف حد بعيد عنك كيلومترات، وهذا ممكن يخترق الخصوصية. بس بصير حلو إذا بدك تصور القمر مثلا، اللي الجهاز بيتعرف عليه عن طريق الذكاء الاصطناعي وبظبط لك الصورة. عموما صور التقريب جيدة جدا ما دامت الإضاءة جيدة، لكن إذا قلت بتقل الجودة، وممكن تحاول تحلها بميزة الوضع الليلي اللي بتقلب الليل نهار، وهي أكثر ميزة استخدمتها صراحة. الكاميرا الأخيرة هي الواسعة، وهي ممتازة إذا بدك تصور بنايات أو مجموعة أشخاص. واللي عاجبني أكثر شي بالكاميرات اللي هو المرونة، يعني بتبلش تصور بزاوية واسعة وبتصير تقرب عكيفك. نتائج الفيديو جيدة وسرعة التركيز ما فيها مشاكل، وخصوصا من الكاميرا الأساسية. والحلو إنك ممكن تقرب بالصوت خلال التسجيل، وهاي عينة فاجأتني صراحة. يا وطن يا ابو الحضارات، احضنك لا صرت لك سجاتين. الله يا الوطن شو مسوي بي الله، ثرانة تلسع مثل الثلج واقول الله يا قدس. أكثر شيء عجبني إنك بتقدر تغير بين الكاميرات خلال التصوير، واختلاف درجة الألوان بين الكاميرات مش ضخم، مستقبلا ممكن يتحسن. باختصار الكاميرات من نقاط قوة الجهاز، وممكن أعمل عليهم مراجعة تفصيلية، فتأكد إنك مشترك ومتابع القناة. أول ما سمعت مواصفات الكاميرا الأمامية تشائمت، لأنه دقتها 10 ميجا بكسل وفتحة عدستها ضيقة f2.2، بس فاجأتني للأمانة بالصور. الفيديو بيوصل لدقة 4K 60 إطار بالثانية، وما في جهاز تاني بيوصل لهاي الدقة غير الآيفون 11. النوت 20 بيدعم شريحتين اتصال 4G بنسخته، وبنسخ الخليج وأمريكا بيدعم ال 5G. وهون لازم أسأل سؤال، ليش مش كل النسخ فيهن 5G مع العلم إن الثنتين نفس السعر؟ طبعا الرد المتوقع واللي هو إنه بمنطقتك أو بلدك ما فيها 5G، فما نزلنا فيها نسخ 5G. وردي راح يكون إنه النوت 20 مدعوم ل3 سنين، وممكن خلال ال3 سنين يصير بهذيك البلد 5G، وبالتالي لازم يكون النوت 20 جاهز وما نضطر نشتري جهاز جديد. عموما النوت بيدعم أحدث تقنيات الاتصال، أهمها واي فاي 6 أو AX. الجديد هي UWB اللي بتسمح باتصالك بالأشياء اللي حواليك مثل السيارة، بيتك الذكي وغيرها، وراح تكون مهمة مستقبلا. الاشي الأخير هي ميزة ديكس اللي صارت تتوصل بجهاز الكمبيوتر أو الشاشة لاسلكيا لتحول النوت لشبه كمبيوتر، وهذا ممتاز لرجال الأعمال والناس اللي بتعتمد على موبايلها كبديل للكمبيوتر خصوصا بالسفر. بطارية النوت 20 ألترا حجمها 4500 ملي أمبير، ما تسمح للرقم الكبير إنه يغرك، لأنه الشاشة حجمها كبير وترددها عالي، وأنا صدقا ما صمدت معاي أكثر من يوم أو حتى يا دوب كفة النهار، واضطريت أستخدم الوضع الداكن وصور سوداء ووضع التوفير التكيفي عشان ما أشحن الجهاز مرتين باليوم، ويوصل رقم تشغيل الشاشة ل5 ساعات. برأيي لو زادت سمك الجهاز 8.5 بدل 8.1 وزادت حجم البطارية كان أفضل. واللي ما عجبني إنه الشحن السريع 25 واط، يعني بده ساعة و10 دقائق ليشحن البطارية بالكامل من الصفر، بينما المنافسين وصلوا ل60 و120 واط. ونعم في شحن لاسلكي 15 واط، والشحن العكسي بقدرة 4.5 واط. سعر النوت 20 ألترا $1300 لنسخة 256 جيجا بايت، سواء كانت 4G زي حالتي أو 5G زي اللي بالسعودية والخليج. والسعر برأيي ألترا، لا ألترا ماكس. برأيي
النوت 20 ألترا هو أفضل هاتف إنتاجية وأعمال، لدرجة إنه أنا بصنفه بفئة خاصة ما له حتى منافس فيها، بسبب وجود مميزات بتخليك تستغني عن الكمبيوتر ولو بشكل مؤقت، وخصوصا بوجود القلم. أنا صدقا ما بستبعد إنه سامسونج تستغني عن أجهزة النوت وتدمج القلم مع واحد من أجهزة الأس، بس يا حبذا لو يكون مع الفولد مش مع الأس. بس إنك تسميه باسم ألترا فلازم كل شيء يكون فيه ألترا أو فائق، مش جزئية معينة مثل الشاشة. برضو لازم يكون في نسخة موحدة من الجهاز، مش عدة نسخ وواحدة أقوى من الثانية، بس مش بسعر فائق. نصيحتي إلك إذا بدك تشتري هاتف من سامسونج اشتري الأس 20 لأنه صار أرخص، وإذا أنت بتحب القلم استنى شوي تا يرخص النوت 20 ألترا، لأنه الجهاز رغم كل السلبيات بظل من أفضل الأجهزة اللي موجودة بالسوق ومنافسينه قلال. هذا كان رأيي بالنوت 20 ألترا، وحابب أعرف إيش رأيك، فاكتب لي إياه تحت بالتعليقات، وما تنسى تشترك بالقناة وتتابع صفحاتنا. متأسف على الإطالة، شكرا على المشاهدة، نشوفك المرة الجاي إن الله راد.